نعزوكم في الاموات ونعزيو جميع المناطق اللي فقدوا العائلات ديالهم وفقدوا الناس، الله يرحمهم في سبيل الله. الله يجيب الشفاء للناس اللي وقع عليهم ما وقع. الحمد لله، الحمد لله والحمد لله. هذه الآفة هي آفة كبيرة بغاها الله، هذا قضاء من قضاء الله، ولكن من الأقدار ديال الله إن شاء الله أن هذه المناطق كلها تعاود تبنى. وعرفتوا العطف ديال صاحب جلاله الله ينصرو والمحبة ديالو لهذه المناطق كلها ولهذه الساكنة وهاد الناس اللي تقاستوا. كتعرفوا بانه من الساعات الاولى من بعد الزلزال وسيدنا في اجتماع تلو الاجتماع، في اجتماعات ديال الازمات وفي حلول للساكنه، لانه هادشي ماشي سهل، هادشي من السعادات المناطق انتم كتعرفوا. ولكن الحمد لله انه بلادنا عندها ملك عظيم وعنده عاش الملك. وعنده طموح كبير للمواطنين ولبلادو. فلهذا اولا انتم كتشوفوا انا اليوم كندور هنا في الدوار، لقيت الحمد لله la commission هي كتشتغل باش الناس اللي مشاو ليها البيوت ديالها تهدموا كلهم، او اللي مشاو يعني في واحد الطرف منهم ويمكن يعاودوا يتبناو ويعاودوا يتصلحوا. كدير الاحصاءات ديالها والناس كتشتغل. اذا سيدنا عطاكم الامكانيات انه الناس اللي مشاو لهم الديور ديالهم ان شاء الله باش تعطيهم اعانات باش يعاودوا يتبناو يعني في ظروف حسنه، ونتمنى الله في اقرب الوقت. كذلك انه من هذه الافة سيدنا بغى باش هذه المناطق كلها تعطيها واحد الاشعاع كبير جديد وواحد التنمية، لانه هذه المناطق كلها نائية وصعيبه وخص ولكن وجميلة وفيها ناس طيبين بزاف، طيبين بزاف، ولكن القدر ديال الله، القدر ديال الله وديال كذلك الطموح ديال سيدنا ان هذا الشيء كله يعاود يتبنى، المدارس تعاود تبنى والمستشفيات تبنى والطرق تعاود تحل. وماشي غير هذا الشيء اللي طاح، هذا الشيء اللي طاح وبرامج جديدة ديال التنمية ديال المنطقة كلها اللي نتوما سيدنا اعلن عليها في اخر الاجتماع ديالو واللي غادي توصلكم. اذا هذه 5 سنين ديال الخدمة اللي غادي تجي، اللي هي ان شاء الله غادي تكون كبيرة على هذه المنطقة بفضل الاوامر ديال سيدنا. الدولة يعني دولة وحكومة ووزراء راهم كلهم يعني وراء صاحب الجلاله باش يهبطوا هاد البرامج للميدان وياخذوا المسؤولية ديالهم. واول حاجة هو هذا الشيء بعدا اللي طاح المدارس وداك الشيء، خاصنا من دابا عام، عام ونص هذا الشيء يرجع لبلاصتو، يعني راه كلشي غادي يشتغل وغادي تعطى الامكانيات باش ان شاء الله نوصلوا له. وكذلك من دابا واحد المدة نتمنى على الله انه كل واحد، حنا كنا مواطنين، كنا كنتعاونوا، كنا كنضامنوا في البناء، تضامنوا في هذا، الامكانيات غادي تكون بنيو دغيا ديالكم. حنا كنعرفوا بانه جاي الفصل ديال الشتاء، جاي الفصل ديال الثلج، جاي الفصل ديال البرد، ولكن الاقدار ديال الله. mais انا في اي وقت من الاوقات سيدنا في جنبكم، دولة في جنبكم.